مساء النور، معكم كويزين دو شازا. ان شاء الله راكو بخير يا رب العالمين. كما راكو تشوفوا رانا مع الجزء الثالث تاع لو لاير كيك. هنا راني نشرب في لا جينواز تاعي. الفيديو راهي في الجزء الاول تاع اللاير كيك، بعد هنا قطعتها هايتو. هدايا تقدروا ديروا ان سيرو ماء وسكر. كوم انا توجور عندي لا جولي دو لا جولي دو تاع السفرجل تاع لي كوان توجور موجوده عندي في الكونجيلاتور. دونك انا جبتها وقطعتها بشويه ماء سعيده، تحصلت على هاد السائل. علاش ندير ماء سعيده؟ باش ما يفسدليش الكاطو، ما نديرش الماء تاع العين. هذه هي. ولا عندكم لا جولي تاع التفاح، جولي دو فريز، قطعوها برك بالماء وخدموا، راهي منكه طبيعي وبنين بزاف بزاف. دونك انا دوك نكمل نشرب لا جينواز تاعي. هنايا عندي لا كريم شونتيي باناكوتا، راهي في احد الاجزاء من الفيديوهات، الجزء الثاني نورمالمون. هنا عندي ان بو دو جولي تاع اسفرجل، وهنا عندي باتا تارتيني تاع الشوكولا، راهي موجوده في الاسواق بكل انواعها. فوالا دوك انا نكمل وندير في لابوش ادوي ما كريم ونبدا نعمر. هنا راني درت لا كريم تاعي شونتيي باناكوتا في لابوش ادوي. واني بديت نعمر البروميير ايطاج تاع لو لاير كيك تاعنا. بون تقدروا تستعملوا الملعقه من غير فاي، با بروبليم، بصح دو بريفيرونس باش تجيكم خدمه نقيه استعملوا لي بوشادوي. دونك هذا سي ان كونساي، وشوفوا كل وحده كيفاش تحب تخدم. هنا خليت فراغ، هذاك الفراغ انايا دوك نجي ندير فيه شوكولاته الطلي. فوالا هاي لك. فوالا دوك نزيد نطلع، بسم الله، غير بالعقل. فوالا هنا هاي لي كيفاش ديروا، تحكموا لا بوشادوي، دوروا هكا على صبعكم هنايا، هاي لك باش تقدروا تتحكموا فيها. وهاي لك بسم الله. اي فو فات سا. عاش قلت لكم تقدروا بالملعقه افيك اون كويير، مي بلا بوشادوي تجيكم الخدمه نقيه، ما يديبورداش لا كريم كاع في الطراف ايتو. فوالا نخلي تاني لا ميم شوز، نخلي فراغ هنا في الوسط. فوالا هذاك الفراغ هنا في الوسط ندير خطره درت شوكولا، ودوق ندير لا جولي تاعي تاع اسفرجل. الا عندكم معجون ديروا معجون مشماش ولا لي فريز، ولا دو بريفيرونس فروي روج، فريز، فرومبواز، ميرتي، هادو هما. هاي لك. انا دوك نزيد نكمل نغلق ليطاج تاعي ونجو نغلفو باذن الله. الان راني جبت لا غاناش نغلف مون غاتو بها. فوالا نغلف كاع الجوانب. خدموا افيك اون سباتول باش تجيكم سهله الخدمه، خير من الغرفه. فوالا دوك انا نغلفو كامله، ومن بعد عندي هذيك لا راكليت جو في ليسي بها لو غاتو ديالي. فوالا البنات راني غلفت كاع لو لاير كيك بلا غاناش وشوكولا. دوك نحطو في الفريجيدير لو غاتو باش تعاود تشد هذيك لا غاناش. كي تبرد بيان نعاود نخرج لو غاتو تاعي ونليسيه. الوغ البنات كي درت له لاكوش الاولى حطيته في الفريجيدير، شد روحو شويه، ابخي عاود خرجته ليسيتو، نحيت كاع هذيك زياده. ومن بعد جيو ليدي قلت هذيك لا غاناش نزيد لها شويه شوكولا تاع الطلي تارتيني، باسكو بنينه فيها غونوازيت عجبتني. دونك زدت خلط هذاك لو بلوس لو سوربلو هذاك اللي نحيتو، خلطت له شوكولا اتارتيني، وعاود كوفريت كامله مون غاتو. نزيد تاني نخليه شويه يشد روحو وليسيه بور لا ديرنيير فوا. راني حليسي لو غاتو هنا الفوق، سي با لا بين يعني تنسيستيو باسكو دوك نشبحوه.
ولا طرف، يعني تقدروا تليسيو لو غاتو تاعكم بلا ما تكون عندكم هذاك التبسيل يدور ولا هذيك لاباريل الكبيره، تقدروا غير بهذا برك تليسوه. دونك تجو وتمشوا زائد نحوه، نعاود نولي شويه. شوفوا كش اللي صار لي بالك. وانا علاش شوفوا ميم لا كولور كش خرجت، ماشي كاع مارون، كاين خليط تاع لو مارون. سي بور سا خلطت لها انايا شويه نوتيلا، سي بور اوبتونير هاد لا كولور. دونك انا نكمل ليسيه ونجو ومن بعد نديكوريو هنا من الفوق. الوغ البنات انا درت ذا لاير بهاد لاباراي يتسمى هاد لي تخي هانوما، درت داخلها صوص كراميل. تصيبوا الوصفه في قناتي. دونك حكمت هكا عبست وحبطت هذوك لي تخي وبعد تمتم. دونك جي في فيت ما قدرتش نصور، تمتم دخلتها الفريجيدير باش فيجاو، باسكو تعرفوا صوص كراميل شويه ديليكات. ومن بعد هذيك لا كريم اللي قعدت لي درتها في لابوشادوي باناكوتا كريم شانتيني، وقلت ندير هكا دي تخي بوغ شونجي ملي غوزاس لي مالفي نديروها. يعني سبحان الله لا كريم اللي درتها يعني قعدت لي هاد شويه كملي لي هذا وخلاص. جاتني بيل بوال كما يقولوا. دوك نكمل لا ديكوراسيون ونشوفوا كيف النتيجه. واخيرا كملت لو غاتو لاير كيك. كما راكم تشوفوا زينته باعمده هذه تاع الشوكولا في لي كاب كوان تاع لو غاتو تاعنا، ودرت له هاد لي بول دوغي متوفرين في المحلات. وهنايا لي ماكارون انايا جي بريفيري نقسمهم باسكو يعجبني لونهم من الداخل. فوالا درت هاد لا كولور شوكولا، ودرت هاديه الخوخي بيان سور. وهنايا لا كوكي هذيك الفوقانيه تاع لي ماكارون. واش درت انايا فتت لي دو كولور بور كاسي هذاك لو بلون. وهنا بيان سور هذا التوبر هدايا تاع هابي بيرثداي. دونك كاين اشكال وانواع. انايا مولات لو غاتو قالت لي ديريهولي لو ديزاين تاعو دون لا سامبليسيتي. دونك راني سييت درتو لو بلو سامبل بوسيبل. il est très classe à mon goût انا en tout cas. هذه هي بيان سور انايا مانيش حنعطيو لها في السنيوه، شريت لها باطا شابه بزاف تديه ان شاء الله بالصحه ولهنا، وطلبت منها اون فوا دير له هذوك النوالات ولا كش ما تزيد له، تبعت لي لي فوتو وتاني كي تقسموا تصور لي باش تما ان شاء الله ندير لكم المونتاج وتشوفوه بالتفصيل. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. توجور مع كوزين دو شازا ان شاء الله عن قريب يا ربي. مع فيديو اخر، مع السلامه.